مرحبا. اهلا. يعطيك العافية. اهلا. ان شاء الله ينعاد عليكم وعليك بالصحة والعافية. الحقيقة الواحد بيحتار شو بده ياخذ له. شو عندكم؟ كل شيء. والله؟ طيب عندكم معمول؟ في معمولة بس بعد ما عملناهم. طيب مشبك؟ مشبك؟ بعد ما شبكناهم. نعم؟ مشبك. ايه بعد ما شبكناهم. ما شبكتوهم. طيب نمورة؟ بعد ما نمرناهم. شو هن اللي ما نمرتوهم؟ نمورة؟ نمورة. عندك ملبس؟ بعد ما لبسناهم. شو مطشطش انت؟ ها؟ عندكم صفوف؟ بعد ما صفيناهم. لا حول ولا قوة إلا بالله. عندك مفروكة؟ بعد ما فركناهم. لك شو قصتك انت؟ شو بك شيء؟ لا. ما في حدا غيرك هون خيي؟ بلا. شو عندكم بالمحل؟ كل شيء. طيب عال، ليش عم اقول لك هيك عم بتقلي هيك؟ طيب منيح ماشي، عندك قطايف؟ بعد ما قطفناهم. لا اله الا الله على هالقصة، شو هالنار هيدا اليوم؟ ايش بك شيء انت شارب شيء، اكل شيء؟ لا. ليه مصبر هالتصبيره ونازل فيي مثل الروبوت هيك عم تطرقني اياه؟ خيي عندك غزل البنات؟ بعد ما غزلناهم. انعم واكرم. طيب يا خيي عندك مخلوطة؟ بعد ما خلطناهم. ما في حدا غيره هون يا أوادم؟ يا جماعة الخير، ما في حدا غيره هون بهالمحل؟ ليه مسموم طيب؟ لك يا خي شو ليش مسموم؟ ما طلعتني من ثيابي. معقول اللي عم تقوله انت؟ ما سألتني إذا في مكسرات. عال يعني عندكم مكسرات، اعطينا مكسرات، في مكسرات؟ بعد ما كسرناهم. العمى بقلبك العمى، شو قصتك انت؟ معقول؟